مساء النور عليكم مشاهدين ديالي، حباباتي وحبابي وصحباتي وخوتي. اليوم البنات خارجه ان شاء الله نشارك معكم واحد النهير ان شاء الله باذن الله يا رب العالمين. غادا لبن القصيري وان شاء الله نزوروا الحباب والصحاب، وغادي نديروا نهير كذلك القنيطره ونشاركوا معكم. غادا انا والوالده وبنت خويا. المهم البنات راكم عارفين الصفر والفرحه ويعني كتبدل الجو، يعني الصيف ضروري كتبدل، واخا غير نهير ولا يومين كتبدل الجو، وان شاء الله نتمنى تعجبكم. المهم المشاهدين ديالنا دابا ان شاء الله غنطلعوا للتران باذن الله يا رب العالمين دابا القصيري، وان شاء الله غادي ندوز واحد العراسيه باذن الله عقبه ان شاء الله للجميع. ما يمكنش بصراحه تمشي بالقصيري او ما تطلعش لطنجه او مولي بوسلهام، ولكن انا قلت غادي نمشي ان شاء الله لقنيطره، كتعجبني نتمنى ان شاء الله تعجبكم هذا النهير اللي دوزت معكم، ونتمنى ان شاء الله تبارطاجيو شي لايك وشي متابعه، وكنبغيكم ديما ماشي امر بالفضل منكم. منو يا منو ثلاثة سنوات